على كل حال ولدي هيثم انا هتلانصة ولا يضرب يسرع، يخدم في المعمل يخدم يضرب يسرع. هيا تو نبقيكم على خير و bye bye. اقعد بحذايا محمد الصحراوي، يا اهلا وسهلا، يعطيك الصحة، برافو. جلولة هو موهبة تعدى معانا. فعلا. ونحن نكتشفوا في المواهب، رينا فيه حاجة، قلنا محمد الصحراوي ينجم يعمل حاجة، لكن محمد. نعم. تنجم تكون ممثل غدوة، اما الزايد نحيه، الزايد نحيه، و jeu de mots الماسطة نحاه وما عادش تعملها حياتك كاملة. ريتو جلول 50 سنة كوميديا، لا عمره زعما يحب واضحين، نعرفك ما تقصدش انا. ولكن خليك مع المشاهد وخليك تعمل حاجة حلوة والناس ترحم على والديك، تخليش الناس تسبك وتشتمك، تخليش زعما تتبع الموجه. الموجه ويني؟ الموجه ويني؟ يقولوا لي مشيت على روحك الموجه. OK محمد صحراوي، تفضل وشكرا لك. خليني نمشي بحذا الشيف سليم. في بوسعيد.